طقوس غريبة، عادات وتقاليد أغرب، كتيبة مش معروفة، كلام مش مفهوم. صور هذه مش جاية من دولة ما نعرفوهاش، هذه جاية من تونس، وهذه حياة جزء من التوانسة. ربي خلق 6 أيام الدنيا معناتها، نهار السابع ارتاح لي ونهار السبت هذا نرتاحوا. واحنا في الدين تاعنا عندنا عربي حلال يصلي في الصلاة واليهودي حلال يصلي في جامع. التربية الإسلامية نورمالمون تجي في السبت. لكم دينكم ولينا دينا. كاميرا ما لم يقل دخلت عالم الناس هذا، عشت معاهم وجابت صور تكشف لأول مرة على أقليات في بالنا بيهم موجودين معنا، ولكن قليل منا يعرف كيفاش يعيشوا. تحقيقنا الليلة حول يهود تونس. من تونس الرحلة بدات في اتجاه جربة. تحديداً الحارة الكبيرة والصغيرة وغيرها من البلايص اللي يعيشوا فيها توانسة يتشاركوا معنا في الحقوق والواجبات، ولكن يختلفوا علينا في الديانة. جربة وإلا جزيرة الأحلام كما يحلو الأغلب التوانسة تسميتها، الجزيرة اللي يتلاقى فيها البحر بالواحة. واللي كل من يزورها إلا وتسحروا الطبيعة والمناظر الخلابة اللي فيها. ستمائة متر على قلب حومة السوق نلقاو حومة شعبية اسمها الحارة الكبيرة. تقريب أغلب اليهود يعيشوا في الحومة هذه. حومة كيفها كيما الحوم الكل، أما نهار السبت الحارة الكبيرة عندها خصوصيتها. خذينا ترخيص من الأمن، ورغم هذا قررنا باش ندخل الحارة الكبيرة بكاميرا خفية، خاطر ما نعرفوش كيفاش باش تكون ردة فعل اليهود. هذه أول مرة تدخل كاميرا قلب الحارة الكبيرة، وهذه أول صور صورناها. احتفالات وأزيج بأغاني عبرية، زعما شفما سألنا وقالوا لنا اللي هذه خارجة الطفل وصل عمره لسن البلوغ. كل سكان الحارة اللي عرضونا كانوا لابسين حوايج جدد. وبالنسبة للحومة لقينا الحوانت الكل مسكرة ما عدا السكليست هذا. في سبات اليهود. في سبات اليهود ما يحلوش اليوم. لا ما يحلوش. المسلمين برك. ايش المسلمين؟ فهمت. الديار بعضها نلقاو عليهم علامات كيما حوتة وشمعدان وغيره. رمز اليوم تم عرس هذيك في الحومة، في الدار هذيك عندهم عرس، دار العريس مش دار العروس. وصلنا جولتنا، ولكن اللي شافونا استغربوا من وجودنا وعرفوا اللي احنا براينية على الحومة لدرجة أنهم خافوا منا. على هذا قررنا باش نكشفوا على صفتنا. الصحافة قناة 9 برنامج ما لم يقل. لا محكوش ما هو شيخ كان بعد السبت. رفضوا التصوير معنا بتعلة أنه جينا في نهار السبت اللي فيه برشا محرمات. شنو نهار السبت عند اليهود؟ وقتاش يبدأ؟ وقتاش يوفى؟ شنو يعملوا فيه؟ وشنو اللي محرم أنهم يعملوه؟ برشا أسئلة ما نجموا جاوبوا عليها، كان وقت يوفى اليوم المقدس. على هذا رجعنا 6:30 متاع العشية.
الوقت اللي يوفى فيه شابات كما يحلو لليهود تسميته. الشابات معناتها ما نخدموش فيها، معناتها نعملوا نهار السبت نديو ماكلة وشرب وصلت. ربي خلق 6 أيام من الدنيا معناتها، نهار السبت نرتاح لي ونهار السبت هذا نرتاحوا. سي ان جور ساكري بور لي جويف، دونك من المغرب للمغرب بريسك 25 اور معناتها. معناها كل شيء ما يتمس، معناها أي حاجة معناها يتخيلها باش يطفي الضوء يشعل الضوء ما ينجمش يعمل. ما في الشباب تم 39 قاعدة اللي ما حرام نعملوهم، مثلا ما تزرعسي، ما تحصدسي، ما تفرسش، ما تصداتش، ما تذبحش، ما تطيبش. قبل المغرب بشويه نوقفوا نحبسوا على الدخان، على التليفون، على الكهرباء، ما نطيبوش، ما نطيبوا نهار الجمعه العشيه. يخليوا الضوء يشعل قبل بنهار، وبرشا حاجات يحضروها من نهار الجمعة، وبرشا حاجات ما يعملوهاش. ولكن في صورة ما صار أي مشكل اليهودي عنده حل. كلموا اي واحد عبده قريب عليه يسكن حدين، عيط له يمشي يقضي لي قضيتي. جاري كيف يجي يشعل لي الضوء كيف باش في الصيف علي يقص الكليم، واحنا حرام من الدنيا سخونه نجيبوا واحد يشعل لنا الكليم. كي تكون عبد مريض باش يلزمو يمشي للسبيطار، والا مراه باش تولد، والا حاجه معناتها اورجونت، كيفاش تعملوا؟ الدين يوصينا وقت حاجه تم حاجه تاع حياه وموت، ولا حاجه مريض ولا حتى صغير دماغ، يعني يلزموا خياطه يسيل في الدم، ولا حاجه اللي ما تنجمش تجاوب لي يجي باش تاخذ كهرباء، حرام عليك كي ما تاخذش الكهرباء. يلزمك تاخذ الكهرباء وتاخذ الفلوس وتمشي للطبيب، اي طبيب كان، وحتى وتعمل اللي يلزم يتعمل كامل. معناتها اعطيكم الرخصه، ممنوع كي ما تعملش. الأجواء وسط الحارة الكبيرة لحظات قبل ما يوفى السبت المقدس هكا كانت. عملنا دورة في الحومة، وهذه صور لأول مرة نشوفوها. اليهود الكل ملمومين وسط الحارة، الولاد في تجمعات، والبنات تحوس ولابسة أحلى ما عندها كأنه يوم عيد. والغريب أنه ما فما حتى طفلة ولا مرأة لابسة سروال. البنات خاطر باللباس المحترم تاعنا كي يولي جيبه ولا ربا، بينما سروال ما يوليش العباره لبسه الرجال. وحنا عندنا في الدين تاعنا مثلا المراه ما تلبس لباس الرجال، ورازم يلبس اللباس نتاع النساء، وجيد ربا محترمه اكثر تولي بالنسبه للنساء. وقت اللي تشوف نساء الدور لهنا تنجم تفرز المراه المعرسه على الصبيه. المعرسات يغطيوا شعر، ليله العرس نتاعها من غدوه تغطي شعر. الطفله اللي معيش معرسه مش اوبليغاتوار باش تغطي شعرها. شابات يعتبر زادة مناسبة باش المخطوبين يشوفوا بعضهم من بعيد، خاطر الخطوبة عند يهود جربة عندها قانون خاص. قبل الخطبة كان ينجموا يحكوا شوية وبالتالي يوقفوا، ماشي يحكوا، ماشي يتقابلوا، ماشي يمشي لدار باباها، ولا ما يقول لك روح السيباراسيون، روح حتى نهار الدخلة. ما لا تليفون لا حاجه؟ لا شيء، لا تليفون ولا مساجات لا شيء. شوف الشابات مثلا الدور، شابات دور نورمال هما يتبسموا لبعضهم وكم. في الدين حرام. في الدين هو مش في الدين، احنا في جربة ديما احنا محافظين، وهي في جربة محافظين الكل. اليهود يشوفوا أنه هذه واحدة من العوامل اللي خلات نسبة الطلاق بيناتهم شبه معدومة. ما عندناش اطلاق وما عندناش الحاجات اللي مش باين يصيروا في البلاد وربي يستر. في جربة بريسك صفر اطلاق، على خاطر ما يتقابلوش بعضهم، يتقابلوا بعد العرس، يوليوا بعد العرس جدد، مش يعرسوا ما ديجا حكاوا بعضهم برشا. يهود جربة يعتبروا رواحهم ملتزمين ومتمسكين بتعاليم الديانة اليهودية رغم صعوبة تطبيق بعض الفروض كيما الصيام لأكثر من 24 ساعة أحياناً. 6 صيامات، أما 4 عاديين معناها من الفجر للمغرب، وعندنا زوز اللي هما من أقوى المغرب، من المغرب حتى بعد المغرب، معناها 25 ساعة. وتم الصيامات العاديين اللي يتكيف عادي، واللي ما يتكيفش ما يتكيفش. وتم الصيام ما فيه لا ماء ولا دخان، ما فيه حتى شيء. الماء ما يلمسش حتى شفايف؟ لا شيء، ما حتى تمضمض ما ندوس. وقت يوفى شابات اليهود يرجعوا لحياتهم اليومية، الكراهة بتخرج من الجراجات، الأحوانة تتحل، ومعاها يبدأ أسبوع جديد. هذا صاحب مطعم في باب الحارة، حل الريستوران بتاعه لحظات بعد نهاية شابات. كليونات متاعه مخلطين يهود ومسلمين. نفس المشهد شفناه في مطاعم أخرى في الحومة. اللي ما تعرفوش اللي الماكلة اللي قدموها المطاعم هذه خاضعة لشروط خاصة ومذبوحة بطريقة خاصة، خاصة أنه اليهود ما ياكلوش كل شيء. ماكلوا كاشيرية، الكاشيرية
يذبحها واحد اللي هو عنده رخصة بتذبيحها، اللي هو معناها كما نقولوا ربي، معناها سكينة سبيسيال وتولي حراق وتولي رطبة، معناها حتى أنت كنت تضرب بها 7 سكينة ما توجعك فيك اللي يذبح، يجمع واحد عنده يتعلم وعمل امتحانات ويذبح. ايه يتفقدونا كل مرتين 3 في الليله يجوا يشوفوا اللحم تاعهم هما ولا اخذ اللحم ناخذه من عندهم هم. احنا مع الكوميتي تاع اللحم تاع الجويف معناها. مطاعم شعبية كاشير صورة تتعاود حتى في مطاعم سياحية. هذا مطعم سياحي يخضع لنفس الشروط ويعتبر الوحيد في جربة. تعايش كبير برشا واليهود بعدين برك العظيم يجيو كل ليلة يتعشاو، يجونا دي جاربيان وسي ميزيلمون توريست يجي ويتعايشوا بعض والناس كل خيين. انا مول الريستورون جو تونيزيان ابخي تو مي جويف تونيزيان ويحبوني يجوا على خاطري. لو واحد برك ريستورون كاشير في حومة السوق ان شاء الله يتحلوا دي ريستورون اخرين تعطيوه شويه وزا ساحه تعطي شويه لي ريستو باش تحلوا في جربه وحتى في تونس، خاطر احنا كي نمشيو لتونس نلقاو مشكله كبيره في الكاشير في الماكله وكل شيء. التقاليد اليهودية في جربة تعتبر غريبة عند برشا ناس، ولكنها حاجات ضرورية في تماسك الفئة هذه بالمجتمع التونسي. مثلاً خرجة البلوغ اللي صورناها أول التقرير يعتبر واحد من الاحتفالات اللي عندها رمزية كبيرة، ويجيوها ضيوف يهود حتى من برا من تونس. الانفون يبلغ سن الرشد نتاعو معناتها 13 ans نعملوا له كم فرحة كبيرة اللي هو باش يكون كبير وبدا يولي راجل معناتها. ولد وقت يبلغ يسيم، اما بعدين عملوا لها الامر نتاعها قيموها الولد يسيم بعد ب 13 سنه والطفله تسيم ب 12 سنه. الطفله اصغر من الطفله اقوى من الولد بدنيا، اقوى من الولد، اعطوها 12 سنه. هذه مشاهد حصريه للحفل اللي صار بعد الخرجه بحضور كل العائلات اليهوديه في جربه. بعد ما يوفى نهار السبت اليهود يرجعوا لحياتهم اليومية، الصغار يرجعوا للقراية بين المدرسة العمومية والمدرسة الخاصة. لا يقعدوا طاولة واحدة، ما أنا فهمتك تمشي للمدرسة تشوف اليهودي والعربي مع بعضهم في الطاولة، ما عندنا حتى مشكلة. أنا تعرف هذاك يهودي عنده دينه، في السبت ما يجيش، في الأعياد ما يجيش. عندنا العشرة نخرجوا لقرايتنا التوراة. احنا التوراة من 4 سنين ل 5 سنين يمشيوا عندنا يمشيوا يقراوا في الألف باء. التربية الإسلامية يقراوها في المكتب ولا لا ما يقراوش؟ التربية الإسلامية نورمالمون تجي في السبت، يا اختي عرفوا مثلا اليهود ما حيجيوش وقتها. من جهتهم كبار الحومة يمشيوا لخدمهم. هذا سوق الذهب وسط حومة السوق، واللي يعتبر واحد من أنظف وأجمل الأسواق في تونس. لهنا نلقاو برشا يهود يخدموا في الذهب. هذه مصاغة يهودي تونسي في وسطها يومية يهودية ونسخ من التوراة وحتى دعاء لمباركة المحل باللغة اليهودية. بجي عاسك بجي تفتح تهيئة صلاحها، بجي فتح تهيئة صلاحها. السايغي اليهودي ما يخدمش وحده، ومعاه شاب مسلم هو اللي تقريبا يقوم بكل شيء. في سوق الذهب نلقاو محل متاع يهودي وبجنبه محل متاع مسلم، ولكن قليل وين نسمعوا أنه صارت مشاكل بين اليهودي والمسلم. باش يبقى لي بحذاه نمشي بحذاه، حاجته بقطعة باش يبيعها ما عندوش ياخذ من عندي يبيعها ومن بعد يخلصني. نحن ما بعنا كلنا تم حتى مشكلة. من سوق الذهب تعدينا لسوق 4، هذا تارز يهودي عنده 40 سنة في البلاصة هذه. خيان كل نقعد بقاول، ما عندنا حتى مشكلة ما بيناتنا وخيان كي 30-40 عام كيف ما توا كيف. تصريحات زدنا تأكدنا منها وقت مشينا للحارة الصغيرة في منطقة الرياض في جربة، واللي فيها مسلمين ويهود. هذه الحارة الصغيرة شوارع نظيفة وبرشا زينة على الحيوط. أكبر ميزة في الحارة الصغيرة هو الهدوء والمساجات اللي يعرضون على حيوط المنازل واللي تدعو للسلام والتسامح. وقت اللي ندوروا وسط الحارة الصغيرة لقينا امرأة فرنساوية مسيحية تسكن الغادي منذ أكثر من 7 سنوات. Extrême tolérance au regard de toutes les confessions religieuses qui cohabitent. Et ici, c'est tout à fait symbolique dans le sens où nous avons les 3 confessions qui cohabitent. On trouve des chrétiens, des juifs et des musulmans.
شهادة تأكد على التعايش السلبي بين أكثر من ديانة في نفس البلاصة. مش بعيد على الحارة الصغيرة، هذا معبد الغريبة، واللي رغم أنه كان نهار حد وقت اللي مشينا له ما فيش برشا زوار، كان محمي كما يلزم، حواجز أمنية. الدخول لمعبد الغريبة ما يكون كان عن طريق الباب هذا. دخلنا لداخل ولقينا برشا يهود جاو يزوروا. لقينا زادة شكون قاعد يقرأ في التوراة. كيما لقينا وسط المعبد شكون ما عنده حتى علاقة بالديانة اليهودية، وجا فقط باش يتفرج ويكتشف المعبد. غادرنا معبد الغريبة وشدتنا التصويرة هذه. تصويرة من المؤكد أنها ماهيش باش تأثر على برشا تصاور يقعدوا في أذهان كل من جاي يزور جربة، أنه المسلمين واليهود قدروا باش يتعايشوا مع بعضهم رغم اختلاف الدين. سالمين ما ثم حتى مشكلة، مكتب المشاكل الكل يعملوها السياسيين، الشعب في بعضها ما ثم حتى مشاكل. كما موجود معناها في الدين نتاعنا، هم لكم دينكم ولينا دينا. نتعايشوا، يخدموا مع بعضهم، يحضروا بعضهم، يحضروا في افراح لبعضهم. ما عندنا حتى بروبليم مع بعضنا، احنا بالعكس عايشين مع بعضنا ونفتخروا بهذا. انت عربي ولا انت يهودي ولا ما في هالتمييز الطائفي هذا، ولا حتى انت سوري ولا انت تونسي. غير اليهودي يمشي صلاة والعربي يمشي الجامع، وإحنا في الدين تاعنا عندنا عربي حلال يصلي في صلاة واليهودي حلال يصلي في جامع. عبارة شعب واحد، حتى عربي عبري تقلبها عربي تقلبها تبدأ بالباء تولي عبري تبدأ بالراء، هما نفس الحروف. رحلتنا جربة وفات، معاها روحنا برشا أفكار، أبرزهم فكرة أنه الاختلاف في الدين لا يفسد للود حياة.